قادرين، الفريق قادر انه يصلحهم وقادر انه يتقدم، هذا متاكد. فما des changements حسب راينا معناها كان جدا مخر شوية، كما تغيير محمد الصغير، كما فما des joueurs بصراحة معناها نشوفوهم اليوم sur terrain خير نتاع joueur كما الحناشي، كما قلت السكري، ما تراش اللي كنت نجم تبدلها قبل شوية؟ شبيه مع الحناشي؟ معناها اليوم ريناه يجري يجري يجري، معناها ما فماش ال touche الاخرانية دوبار. لا، شوف، انا من مع بقية الزملاء من احسن اللاعبين فوق الملعب. فاش قام تحس ماهر هو عمل اختار، عملوا ماهر معناتها كان وراء الكرات الثانيه، كان وراء تثبيت المدافعين. لا لا، شوف ايش نقول لك، كرة قدم تتلعب ب11. بعد كان لاعب يتقل وتحرك شويه، شبيه ما لعبش هو، تولي ما عادش كرة قدم ب 11، تولي كرة قدم ب 13 و 14. لا، كرة قدم تلعب ب 11. اللي هبطوا الدولة عليهم، يجب يكون ملاعب في forme، يجب يخطئ، اللي دخل من دوره انه يقدم الاضافه. alors هذيك هي كرة قدم، اثناء اللعب خير. هي كانوا les deux changements عملناهم قبل ساعة لعب، يعني وقت تعمل 55، تعمل 50 دقيقة و55 دقيقة تعمل des changements، je crois que c'est très très logique. Bonne chance.